أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. ما شاء الله إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله الإنسان. فيها يفرق كل أمر حكيم. سبحان الله. الله. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. سبحان الله. لا لا لا. رحمة من ربك. الله. لا لا ما شاء الله ما شاء الله. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. سبحان الله. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. سبحان الله. سبحان الله ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون. ما شاء الله ما شاء الله. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا
نكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. الله ما شاء الله. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى قد جاءهم رسول مبين. ما شاء الله. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. الله ما شاء الله. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. الله ما شاء الله. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ما شاء الله. صدق الله العظيم.